الحفاظ على سائل الحياة. صديقي، هاد الفيديو مهم بزاف حيتاش غادي نقول لك شنو غادي يوقع لك الا حبستي العادة السرية والاباحيه لمدة ديال 90 يوم الاولى. Donc غادي نعرفوا شنو هي التغييرات الايجابية والسلبيه اللي غادي توقع لك الا حافظتي هاد المده. داكشي علاش خصك تركز معايا وتستوعب هاد الهضرة مزيان اللي غادي نقول لك. ما نطولش عليك، ندوزو ل7 ايام الاولى. النتائج صديقي كتبدا تبان من السيمانة الاولى. مع كتحافظ كيطلع لك هرمون الرجولة اللي هو التيستو، كيتزاد في الجسم ديالك بالنسبة ديال 17%. وهذا هرمون تستوستيرون غادي نديرو عليه فيديو خاص باش نعرفوا الفوائد ديالو اللي عندها منافع كتير على الجسم ديالنا. والحاجة الثانية اللي كتحس بها هي انك كتزاد عندك الطاقة ديالك، كتولي نشيط وما كيبقاش فيك داك الخمول وداك العجز، وكتولي ما كتحتاج تنعس مده طويلة باش ترتاح. بحال مثلا كنتي كتنعس 8 السوايع، كتولي تنعس غير 6 السوايع كتكفيك، وكتفيق en forme لانك كتولي عندك الطاقة زايده. والتغيير الاخر اللي كيوقع لك من بعد سيمانه كيولي عندك انتصاب، ديما كتفيق عندك انتصاب قوي. والحاجة الاخرى اللي غادي ترد ليها البال هي انك غادي تولي معصب، والسبب هو انك ما كتلبيش الرغبة اللي باغي الجسد ديالك، حيتاش كيكون الجسد ديالك ولف انه يضيع ديك الطاقة، وفاش انت كتخليها فيه كيبغي فاش يفرغها. داكشي علاش كتولي معصب. وهاد الغضب كيخصك تقضي عليه بالصلاة، خصك تصلي يا صديقي حيت الصلاة كتهدل الاعصاب. دابا ندوزو نعرفو شنو كيوقع لك فاش كتوصل للمدة ديال 30 يوم. فاش كتوصل لهاد المدة هنا الجسم ديالك كيبدا يعاونك. غادي تسولني وغادي تقول لي فاش غادي يعاونني؟ Wait wait wait، ما تعصبش، انا نشرح لك. دابا فاش ما كتضيعش السائل المنوي ديالك وكتخليه في الذات ديالك، الجسم ديالك كيفهم انك انت غير ناجح جنسيا، وهنا كيبغي يعاونك حيتاش الغريزة ديالنا حنا كانسان هي التكاثر. فالجسم ديالك كيعاونك باش تقدر تكاثر وتنشر السلالة ديالك. هنا كيولي يستعمل داك التيستو اللي عندك في الجسم ديالك مزيان، وكيعرف كيفاش يخدم به باش يردك جداب. فبسبب داك التيستو كيولوا يتزادوا عندك العضلات، وخصوصا الا كنتي كتريني، والعينين ديالك كيولوا زوينين، كتولي ديك البلاصة البيضاء اللي في عينيك كتزادها البيوضه، وداك المومو اللي كيكون وسط العين كحل كيولي يلمع، كيولي بحال المراية. دابا الا كان شي واحد كيدوي معاك كيولي يشوف وجهه في عينيك. والشعر ديالك كيولي قوي وكيولي كيكبر دغيا وما كيبقاش يطيح. حتى من البشرة ديالك كتولي كتلمع، كتولي بحال مزيته، بحال فيها الزيت، كتولي انسان جذاب، وكيف ما كنقولوا حنا المغاربة كينزل عليك السر. وهادشي كامل كيديروا الجسم ديالك باش يجذب ليك البنات. والحاجة الاخرى اللي كتوقع عليك كتولي كتستحلم بزاف، ولكن ما تخافش، هادشي ما كيعتبرش انتكاسه، بالعكس هادشي داخل في التطور ديال الشفاء ديالك. ودابا ندوزو ونعرفوا شنو كيطرى لك ما بين 30 و 90 يوم. هنا القضية كتصعب حمادي، كتولي مخربق وكتولي محارب غير مع راسك وباغي تبقى غير بوحدك، كيولي يبان لك بلي حتى شي واحد ما كيفهمك. ولكن بالرجوله هنا فين خصك تزير راسك وتحارب معاه، حيتاش هذه هي اصعب فترة. و une fois كتخطى هاد المرحلة كتولي انسان ايجابي، كتولي تستمتع بالاشياء البسيطة، كتولي الشوفه ديالك للحياة مختلفة، حتى من الموسيقى كتولي تستمتع وانت كتسمع عليها. من بعد هاد المرحلة كاينين فوائد اللي كثيرة بزاف، وانا ما بغيتش نطول عليك يا صديقي اكثر من هكا، حيتاش الفوائد ديال الحفاظ لا تعد ولا تحصى. ولكن الا بغيتي ال part الثانية ديال هاد الفيديو قولها ليا في كومونتيرات، وان شاء الله غادي ننفذ لك الطلب ديالك. وما تنساش تقول لي شحال من يوم وصلتي وشنو هما الفوائد اللي لاحظتي. الى اللقاء.